السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الحلقة الثالثة التتمة ديال الحلقات السلسلة تعلم الطائرة بدون طيار FPV. كما شفنا في الحلقة الأولى والثانية كنا هضرنا على لي موفمون، على لي مود دو فول، على السيميلاتور، على اون فادير لي برينسيبو اكس ديال الطيران. في هذه الحلقة الثالثة غنهضروا على لا ميتريز ديال لالتيتود و اون ميم طون البيتش، الأهمية ديالو في لاتيتود ديالنا وكيفاش نفرينيو افيك البيتش والغاز. دونك بلا ما نطول عليكم ندوزو الموضوع ديال الحلقة ديالنا ديال اليوم. دونك على بركة الله، كما شفنا في الحلقة الماضية جوج حوايج مهمين قبل ما نطيرو. خاصنا يكون البارامتراج ديال الكاميرا ديالنا يكون مزيان، وهما عندنا لونغل ديال لا كاميرا اللي عندنا تنخدم 25 والفوف ولا الشومب فيزيون اللي انا تنخدم بهم 115. وانتوما عاوتاني كل واحد وكيتيرتاح بيان سور مع الوقت تلقاو لي ريغلاج ديالكم اديكوا. دونك باش نشوفوا اول نقطه في هاد الحلقه هذه هي لالتيتود. دونك على بركه الله، دونك نهزوا لي غاز بشويه ونبقاو النقطه اللي الدرون تفيكسي فيها، c'est-à-dire il prend l'équilibre ديال l'altitude ديالو. دونك هذه نقطة مهمة اللي خاصكم انكم تعرفوا، هو انه l'altitude مهمة. ما يمكنناش نجيو نطيرو ونهزو ان altitude كبيرة، هذه ما يمكنش. هذه تنصح بها حتى شي واحد اللي تيطير بالاف بي في، باسكو تنعرضوا راسنا شي مخاطر وحتى الناس اللي قدام. دونك الالتيتود درون خاصو يبقى على بعد ماكسيموم 2 متر من لو سول، وخصنا نجيريو الالتيتود ديالنا. دونك لا ميتريز باش نميتريزيوها عندنا دو موفمون هما لي غاز والبيتش. الا شفتوا معايا غنتبع البيتش قدام غنطيح في لالتيتود، الا هزيتو اللور غنطلع في لالتيتود. دونك بهاد لي دو موفمون هادو يمكن ليا نطير، ستادير نبقى غادي اون فول عادي بلا ما نقيس لا ياو ديالي لا والو. مي هنا فين تدخل الكومبينيزون بين الغول والياو، هي باش ندورو لي موفمون لي يسون ستابل و سيكوريزي. دونك كما تشوفوا بالياو والغول جو في دي فيراج، او بالغاز والبيتش جو ميتريز مون التيتود. وبهاد 4 ديال لي موفمون جو فول en sécurité et je vole comme je veux, c'est plus beau. C'est-à-dire même un rendu vidéo c'est plus joli. Donc نعاود pour l'altitude عندي الغاز والبيتش باش نطلع باش نهبط و je maîtrise avec les gaz. bien sûr باش ندور عندي الياو والرول en même temps. Voilà. Je tourne comme je veux. Ou la combinite le gaz mais le pitch, je peux freiner. Donc نعاودو je maîtrise mon attitude, je tourne, je freine avec le pitch, je réagis, voilà. Donc je combine les 4 mouvements pour avoir une altitude maîtrisée, un freinage ou un virage tu vois maîtrisé. Voilà. Donc imaginons Naradine, je veux freiner. Voilà. Je freine avec le pitch et le gaz. كيفاش نطلع شويه البيتش ونرجع للسينستا. دونك
l'altitude ديالي je freine. Et ça مع الوقت vous le maîtrisez et vous maîtrisez même votre sécurité. نرجو فول اكسبري قريب للارض باش نوريكم انه من الاحسن انه on maîtrise l'altitude ديالنا. Voilà. Je tourne, je prends un peu d'altitude, كنهبط l'altitude ديالي نرجع le point zéro ديالي, je tourne, je veux freiner, je freine. Voilà. ورجع. Donc en combinant les 4 mouvements هذه, on a une maîtrise de l'altitude, on a une maîtrise du mouvement et on peut freiner. Et bien sûr, tant qu'on combine les mouvements, on sort des mouvements techniques اللي غنشوفوهم بعدا في الحلقات اللي من بعد. مي اهم حاجه هما انكم تمرنوا على هاد لي موفمون هذا اللي اهم حاجه. فوالا. دونك نتمنى ان هاد الحلقه تكون فاتكم في هاد لي موفمون هادو. الا كان عندكم تساؤلات راه يمكنكم تكومونطيو وتنبقى على رهن الاشاره ديالكم كل التساؤلات ديالكم. شكرا للمتابعه والى الحلقه القادمه ان شاء الله.